تحية خاصة نوادر العراق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح اخذكم المكان. طبعا من هذا المكان كان يحكم العالم، كان هناك شخصية بابلية اللي هو نبوخذ نصر. من هذا المكان بدأت تشريع القوانين، من هذا المكان بدأت سن القوانين أيضا. راح نروح احنا وياكم بجولة إلى آثار بابل، راح نتعرف عن معلومات قيمة، معلومات لأول مرة تطرق. طبعا راح نتعرف عن بوابة عشتار وعن شارع الموكب وأيضا المتاهات وأسد بابل. لا تنسون اللايك والتعليق والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ومشاركة الرابط مع الأهل والأصدقاء والأقارب. أهلا وسهلا بكم. راح يرافقنا بالتصوير استاذ محمد، راح نتعرف على تفاصيل مهمه. السلام عليكم استاذ. السلام. شلون صحتك؟ اهلا وسهلا بك، مرحبا بكم مدينه بابل. والنعم منك استاذ. استاذ اليوم احنا طبعا نريد نعرف اثار بابل وخاصه البوابه. هاي البوابه منو بناها؟ محدثه تفاصيلها. بالنسبه هاي البوابه الشاخص امامكم هي نموذج حديث، يعني بنايه حديثه. انبنت بدايات بنائها وانشائها بال 1958 وانتهى العمل بها في 1961 من قبل اللجنه العراقيه بالمؤسسه العامه للاثار والتراث سابقا. احد اعضاء هذه اللجنه هو العلامه المرحوم الاثاري طه باقر صاحب هذه الفكره، وتم انشائها في هذا الموقع حتى تكون واجهه امام الزائرين من الناحيه السياحيه، وايضا حتى تذكر الاجيال وتذكرنا بنفس الوقت بانه البوابه الاصليه او الجزء الاعلى من البوابه الاصليه اللي معموله بالسيراميك حاليا في المانيا في متحف البرغامون في برلين. البنايه هذه مبنيه بالطابوق، بنايه بوابه عشتار، فهي اسمها بوابه عشتار. عشتار كلمه بابليه معناها الهه الحب والجمال والحق والسلام. فنلاحظ هذه جدران البوابه او واجهات البوابه مزينه بنموذجين من الحيوانات. الاول هي كلها رموز دينيه بالحقيقه. الأول يمثل رمز الإله الرئيسي في مدينة بابل وسمي بالبابلية باسم مردوخ السيد العظيم. هنا تركيب من عدة أجزاء مختلفة لعدة حيوانات رأس راس التليل. الجسم الوسطي مغطى بحراشف جلد الأفعى، الذيل على شكل أفعى، نهاية الذيل نهاية العقاب. الأقدام الأمامية أقدام الأسد، والسيقان الخلفية سيقان النسر، معناها بأن هذا الإله موجود في كل مكان. النموذج الآخر على شكل العجل، سمي بالبابليين إله أدد، إله الخصوبة، إله الزراعة والمطر عند البابليين. فهذا أحد الآلهة الثانوية في مدينة بابل. بالمدينة العديد من المعابد، 500 معبد، كل معبد برمز ديني للعبادة، لكن أهمها هي المعبد اللي يخص الإله مردوخ في الجانب الجنوبي مدينة بابل حيث برج بابل، والرمز الآخر على شكل العجل. عندنا حوالي في مدينة بابل 52 معبد. إحدى هذه المعابد بهذا الجانب معبد عشتار بيوت الكهنة، بالجانب الآخر معبد نابو شخاري اللي هو أيضا ليس فقط معبد وإنما مدرسة بابلية. من هذا المكان كان يمر نهر الفرات القديم من هذا الجانب، فتم إنشاء هذه البوابة على مسار الفرات القديم. عندنا مسارين، المسار الأخير يكون في الجانب الخلفي للقصر الجنوبي للملك بابلي نبوخذ. هذا من هناك كان يمر نهر الفرات ويستمر ساحة المتحف اللي راح ندخل له. هسه راح ندخل أحبة المشاهدين إلى ساحة المتحف وراح نعرف على تفاصيل كاملة من الأستاذ محمد. الاستقبال للوفود الأجنبية للسواح من دول أخرى وأيضا للزوار العراقيين. فمزينة بنماذج أو صور حديثة لرسامين العراقيين، تم إعادة تلوينها ورسمها عدة مرات، فتمثل صور من المجتمع البابلي، تمثل ملوك منها نبوخذ، وأيضا تمثل الجزء العلوي لمسلة حمورابي. هذه اللي أمامنا حاليا خارطة. هاي تم عملها بداية الفكرة في عام 2001. زين. أثرنا على صورة
في مجلة المعرفة اللبنانية، وتم تنفيذ الفكرة في هذا المكان. أول رسم هذه الفكرة هو حيدر كاظم وأخي أحمد كاظم من مدينة حلة. بعد ذلك تم تجديد الفكرة بطريقة أخرى واعتماد على صورة أخرى استنادا للترقيبات الألمانية. أيضا هي صورة مرسومة من قبل مساعد رئيس البعثة الألمانية روبرت كولدواي، واسم هذا الآثاري والتر أندريه. فتم رسم مدينة بابل بهذا الشكل، وقام الرسام بهاء الأوسي برسم صورة جديدة لمدينة بابل تختلف عن القديمة. القديمة كان بها عندنا 13 نقطة، احنا ضفنا عليها حوالي وصلت النقاط إلى 27 نقطة. موقعنا الحالي هذه تمثل بالأصل شلون كانت مدينة بابل ذاك الوقت سنة 605 قبل الميلاد، في فترة نبوخذ ملك بابل. مدينة بابل كانت تعتبر ذاك الوقت مدينة حصينة، وبها جلاء المعلقة اللي تعتبر واحدة من العجائب الدنيا السبعة. فإذا ملك أراد أن يكون مشهور فعليه احتلال بابل. لماذا؟ لأن مدينة بابل تتمتع بأسواق حصينة. رقم 18 اللي بالدائرة الحمراء أنت تقف هنا مثل ما هي عندنا، فحوالي هذا المكان اللي احنا قريبين من بوابة عشتار اللي تحدثنا عنها قبل قليل، بناية حديثة. رقم 13 يمثل موقع بوابة عشتار الأصلية. نحن حاليا بعدين بجولتكم راح تشاهدون الجزء السفلي من بوابة عشتار اللي أيضا تعود إلى فترة نبوخذ، مبنية بالآجر أو الطابوق، والقيا كمادة رابطة اللي يحتوي على تركيبة سرية. لكن الجزء العلوي لهذه البوابة مبنية بالآجر المزجج أو السيراميك حاليا في ألمانيا. هاي الوخذت أو تم أخذها قطعة ونقلت إلى ألمانيا أيام الاحتلال التركي العثماني للعراق في عام 1902. بدأت البعثة الألمانية بالترقيبات، نتيجتها معظم آثارنا حاليا في ألمانيا. تم نقل الصناديق التي تحتوي على الآجر المزجج الخاص ببوابة عشتار في عام 1926، معبد بالآجر الفرشي المربع ومادة القير. نبوخذ ملك بابل ما اقتنع أن يكون الشارع بهذا الشكل، حاول أن يجدد مدينة، ومن ضمن التجديدات اللي حثت على مدينة بابل طور الشارع أصبح ما معبد بالآجر، تم تعبيده بالحجر الأبيض اللايمستون. الحجر قياساته متر في متر، أسس من قبل البابليين لكن في مدينة أور، ابنة أحد ملوك مدينة بابل، وهي ابنة ملك لابونايد. فأسس متحف أيضا في أور، وصارت له متحفين في التاريخ القديم. هاي بداية في متحف بيرغامون برلين، البوابة في برلين بعدين موجودة ببرلين، راح نشوف يعني لحد اللحظة موجودة إيه. هاي الخريطة شنو توضح؟ وبزمن هاي يعني صار لها ايش قد؟ هاي الخارطة تمثل خارطة العالم البابلية سنة 605 قبل الميلاد، ترجع إلى فترة الملك البابلي نبوخذ الثاني. فهنا عندنا المثلثات تمثل الأقاليم الستة أو السبعة، فبين كل إقليم وإقليم أكو كتابة. رقم 6 هنا في شيء غريب بالكتابة البابليين، الأرض التي لا تشاهد فيها الشمس. فإحنا حاليا ما عندنا بس القطب المنجمد الشمالي، فهل يا ترى هم وصلوا أم معلومات؟ فهي بغرابة. تقسيم المثلثات هو تقسيم فلكي، بنفس الوقت تقسيم للقارات السبعة. فالبابليين عندهم مركز العالم، هذه مدينة بابل بشكل مستطيل، هذا رسم البابلية لها على الخارطة البابلية. وهنا المدن البابلية تحيط بالخريطة. هنا نهر الفرات، هنا تعتبر بابل سرة العالم. هنا إشارة إلى المستنقعات، هنا عندنا الأهوار جنوب العراق، هنا كاتبين عليها بحر الملح، ويعني المحيطات اللي تحيط كل العالم. هذا تصورهم للكرة الأرضية. هذه مأخوذة بالملحمة أيضا. ظهر الرقيم، هاي نلاحظ كتابة مسمارية، ظهر الرقيم أيضا بكتابة مسمارية تعود إلى قصة حينما في العلا، هي قصة أدبية في العراق القديم، حينما في العلا أو إيناموس.
مثل ما جاي تشوفون جاي يرافقني استاذ ميثم، راح اتعرف على تفاصيل مهمه. حياك الله استاذ. اهلا وسهلا بكم. يحفظك ويسلمك. بمدينه بابل الاثريه ان شاء الله نشرح لكم عن اثار بابل وعن محتوياتها وعن المواقع المهمه في مدينه بابل. واشهر المواقع الموجوده في بابل هو شارع الموكب. وكما تلاحظون هذا الشارع الموكب هو شارع اصلي كانت تقام به احتفالات رأس السنة البابلية قبل 600 سنة قبل الميلاد في زمن الملك نبوخذ نصر الثاني، عندما كان الملك يجدد له الولاية المملكة تقام هذه الاحتفالات. وتبدي الاحتفالات من برج بابل اللي يبعد حوالي كيلو متر ونص من هذا شارع الموكب، ويأتي به الآلهة ومنها إله مردوخ وهو الإله الرئيسي مدينة بابل، وعدة آلهة اللي معه يأتي موكب الملك والآلهة والكهان، ثم يمرون بشارع هذا الموكب. هذا الشارع الأصلي يسمى بشارع الجنوبي لشارع الموكب، يسمى في العهد البابلي وباللغة البابلية عشتار لماشا، عشتار تحمي جنودها هنا. وكذلك يمر إلى بوابة عشتار الموجودة الأصلية، ثم إلى شارع الموكب الشمالي يسمى عشتار لماشا، وهو يعني في اللغة البابلية لا يعبره الأعداء. وثم يمرون بمجموعة من الأسود كانت تزين شارع الموكب الشمالي مزججة حوالي 120 أسد، 60 على اليمين و60 على اليسار. وثم يذهبون إلى بيت كيتو أو معبد كيتو لإقامة الاحتفالات وتنصيب الملك البابلي. زين استاذ ميثم، هي نعرف بأنه هذا الجير هسه، هذا مو الجير؟ نعم بالضبط. هذا شنو محدث؟ هذا قسم منه أصلي، قسم من عنده صيانة من هاي، بس الأغلبية هو أصلي. وحتى كذلك هناك يعني الفرش البابلي كان يبلط شارع الموكب كما تلاحظون حد الآن، هو هذا التبليط شارع الموكب. هذا الفرش. وهسه الشارع الموكب يربط من البوابة من برج بابل اللي موجود به الإله مردوخ التمثاله الموجود يسمى معبد زيجيلا، ومن ثم إلى بيت كيتو. ننتقل إلى هسه راح ننتقلون إلى القصر الجنوبي، وهو القصر أو يسمى القصر الملكي اللي كان يقام فيه الملك نبوخذ نصر الثاني. وهذا القصر خلي نكمل هناك، عمود الشرح يصير أفضل. راح يرافقني الأخ مصطفى أحد السواح الموجودين في حضارة بابل. حياك الله يسلمك. حبيبي حياكم. شلون صحتك؟ والله الحمد لله بخير، شلونكم؟ ربي يحفظك. انتوا شنو يعني جيتوا اليوم سفرة طلاب شنو يعني؟ شوف احنا كان عندنا مؤتمر طبي صار لنا 3 ايام داخل المنتجع اللي جايين من كل المحافظات من طلاب المجموعات الطبية سواء كانوا طب او اسنان او صيدلة. هذول تجمعوا على ورشات مختلفة تطوير بالمجال الطبي بضمن مجالات مختلفة وضمن نواحي مختلفة. فاليوم آخر يوم قبل أن يتحولون لمحافظاتهم كان لازم أكيد شيء ضروري وأساسي من ضمن الورشات نقدر نعتبره إنه تعريفهم على الحضارة البابلية، تعريفهم على الآثار، على شنو اللي صار هنا، شنو اللي كان عندنا. لأن مثل ما قلت لك هم جايين من غير محافظات، ممكن أغلبيتهم هذه المرة الأولى لهم هنا ببابل. كل جزء مهم من عندنا انه نعرف عن حضارتنا، نعرف عن تاريخنا. الاساتذه هنا ما قصروا بالجولات السياحيه بالتعريف. فمثل ما قلت لك يعني هو هذا كان جزء كلش مهم. عاشت ايديكم ويا رب التوفيق ان شاء الله للجميع ان شاء الله. ربي يحفظك. حاليا احنا موجودين بالقصر الجنوبي، طبعا هذا القصر الجنوبي وهاي ساحته ساحه القصر. ايضا عندنا استاذ حسين راح يرافقنا في التصوير، راح يتحدث لنا عن معلومات قيمه، معلومات مهمه لاول مره تطرق على ما اعتقد.
راح نروح للمتاهه، وراح نروح للقصر الثاني، وراح نروح ايضا للاسد. حاليا يرافقني استاذ حسين الباشا ابو علي، مدير متحف نبوخذ نصر. راح نتعرف على تفاصيل قيمه ان شاء الله. حياك الله استاذ. يا اهلا وسهلا بكم ومرحبا. وحقيقه احنا نشد على جهودكم وجهود كل ابنائنا اللي لهم هالحس الوطني، حس الحضاري الحلو الجميل. احنا حاليا هسه في القصر الجنوبي، وهذا القصر مهم لانه قصر الدوله في ذلك الوقت. من هنا كانت تدار مملكة بابل أو العالم، كان يدار من هذا المكان. ويتكون هذا القصر من 5 قاعات. القاعة الأولى هي للحرس الإداريين، القاعة الثانية قد يكون لبعض الناس اللي هم عندهم أصحاب المهن، أصحاب القاعة الثالثة وهي المهمة اللي راح نوصلها هسه، هي قاعة الملك الرئيسية، القاعة العرش التي يكون كل ما ينظم حياة العالم في ذلك الوقت هو يدار من هذه القاعة، وهي قاعة العرش. يعني الملك يتواجد في هذه القاعة، وتكون أكبر القاعات الموجودة في القصر الجنوبي. طبعا النظام البناء لهذا القصر نظام هندسي جميل جدا. توجد فيه الوسائل الأمنية، الوسائل الخدمية، وسائل الراحة، وسائل كل الوسائل اللي يحتاجها المواطن البابلي في ذلك الوقت. القصر محصن، القصر مهيأ من ناحية الاقتصاد، من ناحية الأمن، من ناحية هسه الآن احنا في القاعة وهي الكبيرة والرئيسية، هي قاعة العرش، القاعة الثالثة. هاي يسمونها قاعة العرش. نعم. قاعة نبوخذ نصر. قاعة العرش، انت تعرف انه من يقول العرش يعني اللي هو منه، يعني كلمة عرش يعني اللي جالس على العرش على قيادة الدولة. فهذه القاعة هي قاعة العرش، القاعة الرئيسية. راح نصل إلى المقر الرئيسي لمكان تواجد الملك في ذلك الوقت. زين. بالنسبه استاذ اقطع سالفتكم. نعم تفضل. قبل شلون يعني كان البناء بالجير، يعني حتى يعني احنا اولا البناء البابليين اخذوا في نظر الاعتبار البناء من الناحيه الجغرافيه، من الناحيه الطبيعيه، من الناحيه المناخيه، من ناحيه الرطوبه، من ناحيه كل الجوانب. البابليين اخذوا احتياطات لانشاء المدينه في هذا المكان. زين. احنا هسه مثلا نجي على الآجر الموجود حاليا اللي بنت بمدينة بابل في زمن الملك نبوخذ نصر وما قبله. كانت المادة الرابطة لهذا الآجر هو مادة القير. هذه المادة جيدة طبعا بالمناسبة، ومادة ماسكة، فكان لأنه مانع للرطوبة ومانع كل وسائل التلف. احنا هسه لو ننظر ونشوف انه المادة الرابطة هي مادة الجير هنا للتماسك بين طبقات الآجر. وهذه المادة ايضا لو تسلط عليها الكاميرا شوف ان مادة الجير هي المادة الرابطة البناء في زمن الملك نبوخذ نصر. هذا الطابوق محدث؟ هذا الطابوق أصلي، هذا الموجود أمامك طابوق أصلي لن يجرى عليه أي تحديث ولا أي صيانة لحد هذه اللحظة. هذا المقطع اللي أمامك هو الطابوق الأصلي لمدينة بابل. هنا قد يكون أكو تحديث لهذا الجزء، ولكن هذه الأجزاء هي الأجزاء الأصلية. هذا المكان اللي هو مكان تواجد الملك أو مكان جلوس الملك. طبعا هاي القاعة كانت مسقفة. القاعة كانت مسقفة بأشجار الأرز الطويلة اللي كانت تجلب من لبنان. نعم.
وكانت هذه القاعة مزينة بالسيراميك، مغلفة بالسيراميك. طبعا كل واجهات هذه المكان هو مزين بالسيراميك للأسود عفوا استاذ، قبل 2000 سنة كان اكو سيراميك مزينة؟ 2600 سنة دخل التزجيج على مدينة بابل في زمن الملك نبوخذ نصر. القصر كل الأماكن المهمة كانت تزجج، من بوابة عشتار إلى قاعة العرش إلى شارع الموكب، كانت جميع هذه الأماكن هي مزججة وتنطي هيبة وجمال لمدينة بابل في ذلك الوقت. والبابليين حقيقة عظيمة تستحق أن تكون بهذا الشكل وبهذه المكانة. لو نأتي هنا على بعض الطابوق المختوم في زمن الملك نبوخذ نصر، توجد بأثناء البناء يوجد بعض الطابوق المسند عليه كتابة مسمارية تؤيد الفترة الزمنية، تؤيد أنه كيف هذا القصر، المن أنشئت هذه القاعة، المن كذا بها زمن بها تنكتب على بين فترة، وتلقي في الطابوقة عليها توثيق للفترة للملك في ذلك الوقت. وهذا هو المتعارف عليه في نظام الآثار بكل الحالات. وكل الآثار استنبطت طبعا، بالمناسبة الآثار اللي موجودة بالعالم ونقول الحضارات استنبطت حضارتها من الحضارة البابلية. كل الحضارات المتعاقبة استنبطت حضارتها من الحضارة البابلية. هسه احنا من بعد القاعة الثالثة راح ننتقل إلى الأسوار وإلى الأسد اللي هو في شمال المدينة. زين استاذ، يعني صراحة واحد من يدخل لهذا المكان يعني مثل ما تقول يدوخ. نعم يدوخ، يعني مكان عجيب صراحة. نعم. مكان عظيم، يعني من هنا بدأت تشريع القوانين، من هنا بدأت من هنا يدار العالم، من هنا تشريع القوانين، من هنا نظم الاقتصاد، من هنا نظمت الحياة. يعني من هنا بدأ العالم حاليا في حالته الطبيعية في 2022 هو سبب هذا المكان، الانطلاق من هذا المكان. فالعالم كله مدان أو العفو مدين إلى بابل، كل العالم مدين إلى بابل. أي العالم يعني بابل هي العالم، هي اللي نظمت الحياة بين كل العالم أو كل اللي موجود على الكرة الأرضية هو انطلق من بابل. فالعالم لازم يقف إجلالا وإكبار إلى مدينة بابل. زين، هذا المكان شنو استاذ حسين؟ هذا المكان طبعا هنا من اهم المعالم والاماكن في بابل، وهي اسوار بابل. اسوار بابل من العجائب طبعا. الاسوار كانت طويله ومرتفعه ولها عرض كبير جدا، وكان بنائها من ماده اللبن. اختير مادة اللبن للبناء لعدة أمور، منها أولا مادة الطين تكون مادة عازلة للصوت، للحرارة، للبرودة. فاختيار اللبن من هذا إنه الأصوات مثلا أو الأمور اللي تحدث في المدينة ما تنتقل خارج المدينة، لأنه الطين قلت لك دائما الطين يعتبر حاجب للصوت والحرارة. ولا قد يكون من الخارج أيضا الحرارة، الرطوبة، البرد ما تدخل عن لأن هذا هم أيضا عازل عن المدينة. وكانت الأسوار أسوار عملاقة كبيرة جدا، من حيث أنه العربات للحماية تسير فوق أيوة. كان السور معبد بالفرشي، يعني مادة الفرش الطابق يعني. اللي نشوفه حاليا على جهتنا اليمين المتاهة. بالضبط، هذا اللي موجود على الجانب الأيمن هي المتاهة اللي توجد في الجزء الشمالي. إنه هذه المتاهات وجدت في ذلك الوقت نقول لعرقلة وصول العدو إلى القصر بالمباشر. يعني العدو يراد له فترة، انه لان الغرف متشابهه ومدخلها واحد، وعندما تدخل في هذه الغرف تكون في دوامه مستمره، صعوبه الوصول الى منطقه الخروج من هذه المتاهه. نعم.
يعني فائدته هو يعني لي نوعا ما لعرقله وصول الاعتداء. سبينا احنا وما جاي نرتفع دائما. البابليين وبخصوص البابليين عندما يكون انشاء حضارتهم تكون على مرتفعات، على مصاطب ترابيه او رمليه، يصنعون قصورهم ومعابدهم تحسبا لامور طارئه. تحسبا لامور طارئه وتكون شاهقه وواضحه للعيان من بعيد. ايوه، وتحسبا لمياه جوفيه، لامور اخرى، لامور يعني يكون عندهم تخطيط مسبق لكل ما يحدث مستقبلا. هذا صحيح. أحبة المشاهدين، مثل ما عرفنا عن القصر الجنوبي وتفاصيله، عندنا أيضا القصر الشمالي. القصر الشمالي مهمته وتفاصيله كلها راح نتعرفها من خلال الأستاذ حسين الباشا. نعم. القصر الشمالي هو أيضا من القصور المهمة لمدينة بابل. هذا القصر استخدامه الرئيسي هو لاستقبال الضيوف، ويعتبر قصر مركزي للملك. ويوجد فيه الشيء المهم اللي يوجد في هذا القصر هو متحف. أثناء التنقيبات عثر إلى هنا على يقال أنه أسد بابل عثر عليه في هذا المكان. نعم. ويوجد متحف كبير في ضمن هذا القصر، وله أهمية لكونه يقع على مشارف نهر الفرات، قريب من مكان الجنائن المعلقة اللي يعتقد هناك على هذه المصطبة. الجنائن المعلقة يعني حسب ما عرفنا بأنها مستورة. نعم. اندثرت. الجنائن المعلقة أكو اعتقاديا سائدة أنه هذا المكان ومكان آخر اللي هو داخل المتاهات، يوجد هناك مكان آخر يعتقد أنه تكون الجنائن المعلقة في ذلك المكان. يعني ولا يوجد شيء مؤكد، لأنه التنقيبات ما أثرت على شيء أنه يؤيد ويؤكد وجود هذه الجنائن. زين استاذ حسين، احنا نعرف بانه هسه يعني كل اللي عرفناه واللي حصلناه من المعلومات هاي كلها مثلا نقول عنها اثار نبوخذ نصر. نعم. زين اثار حمورابي وين؟ طبعا قلت لك يعني سبق وان قلت لك البابليين حضارتهم لا تزال. الحضارات المتعاقبه طمر، تدفن وتطمر ويستمر البناء. مثل فترة حمورابي، وراها الآشوريين، وراها نبو بلاصر، وراها نبوخذ نصر. كل الحضارات هي ماخذين نظام التعلية وليست بناء الهدم والبناء. كل حضارة تجي تدفن المكان وتبني، تعلي البناء وتطوره وتوسعه. يعني هسه بالاسفل يقول موجود حضارة حمورابي والآشوريين موجودة تحت حضارة نبو بلاصر ونبوخذ نصر. ماكو تنقيبات عليها وفد شيء؟ ما حاليا اكو تنقيبات على بوابة عشتار، وتوصلوا الى بعض الطبقات، وان شاء الله اكو بعثات تنقيبية راح تدخل البابل ان شاء الله خلال هذا العام، يعني بكثرة. المتبقية من بوابة عشتار وين؟ ان شاء الله هسه نوصل الى المتبقية من بوابة عشتار. هسه راح ننتقل للأسد وبعدها النسخة الأصلية والوحيدة بالعالم. نعم، حتى يكون المعلومة يعني النسخة الوحيدة في العالم. هذه النسخة منحوتة نعم. هذا حجر البازلت، نحتت في هذا المكان في متحف اللي تكلمنا عليه سابقا، المتحف الموجود في القصر الشمالي. تم نحت هذا الأسد في ذلك المكان، وبعد التنقيبات عثر عليه في نفس المكان. طبعا
ما يعنيه هذا الأسد. دائما الأسد نعرف أنه الأسد من تسمع كلمة أسد هي بحد ذاتها قوة. هاي احنا معكم اختلاف على الموضوع. فالأسد في هذه الهيئة حاليا يجسد قوة وعظمة بابل، بأنه بابل متهيئة بأي وقت لأي طارئ. منقض على العدو. الشخص اللي تحت الأسد هو العدو، يمثل العدو. لو تنظر انه الشخص اللي هذا كمقاتل هو طبعا، لانه زي مالته اللي موجود مو كمقاتل يعني. وده يصارع بالمناسبة، يصارع ويا الأسد، ايده الأمامية خارجة من بين أرجل الأسد، وده يصارع بين فك الأسد، ده يدفع الأسد إلى الأعلى والأرجل ده يدفع بها الأسد إلى يعني نقول إنه بابل لا تهزم، بابل العالم، بابل هي القوة. هذا كان ما يرمز له أسد بابل فيها هذا الشكل. لو تنظر إلى هذا الشكل هو يتكلم، ليست أنا لا أتكلم. فأنت بس عليك تترجم هذه الوقفة اللي واقفة الأسد على ومنقض على العدو. نعم. تحية خاصة نوادر العراق. إلى هنا وصلنا إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم. نأمل أن نلتقيكم في حلقات جديدة ومواقع جديدة. لا تنسوا اللايك والتعليق والاشتراك في القناة ومشاركة الرابط مع الأهل والأصدقاء والأقارب. أهلا وسهلا بكم.